السلام عليكم ورحمة الله. إغلاق الشواطئ بالمملكة المغربية. لكن قبل الخوض في هذه التفاصيل الإخبارية، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لتتوصلوا بكل جديد أخبار المغرب إن شاء الله، وشكرا جزيلا. تم الكشف عن الشواطئ الغير الصالحة للاستحمام، وصنف تقرير حول جودة الشواطئ المغربية والذي قدمته ليلى بن علي وزيرة الانتقال الطاقي بالرباط 23 شاطئا ب5 جهات ساحلية غير مطابقة للاستحمام. ويتعلق الأمر في جهة سوس ماسة بشاطئ أغرود في عمالة أكادير إذا، وفي جهة طنجة تطوان الحسيمة هناك 10 شواطئ غير صالحة، وهي سبادية، الرمود، طوريس، الأميرات، وهي تقع في إقليم الحسيمة. وفي عمالة طنجة أصيلة هناك شواطئ طنجة المدينة، مرقلة، جبلية، سيدي قاسم، أصيلة، الميناء، الشاطئ الصغير. وفي جهة الرباط سلا القنيطرة فإن شواطئ سلا والرباط تمارة، سيد العبد، عين عتيق غير صالحة للاستحمام. وبجهة الدار البيضاء سطات فإن شاطئ الصنوبر غير صالح للاستحمام بإقليم بن سليمان. أما في عمالة الدار البيضاء فإن شواطئ زناتة الكبرى، النحلة، عين سبع، الشهدية، واد مرزق، لاله عائشة البحرية غير صالحة. وفي جهة الداخل وادي الذهب هناك شاطئ لخيرة في إقليم وادي الذهب غير صالح للاستحمام. إلى اللقاء والسلام عليكم ورحمة الله.